عبودة في قناتنا كبوش TV. سلام، معكم حمودة، معكم عبودة في قناتنا كبوش TV، وحلقة جديدة وتحدي جديد. خلوكم معنا. وحلقة جديدة وتحدي جديد، خلوكم معنا. وهيك كانت مقدمة كربوش TV من تقريبا 7 سنوات. وهذا كان أول فيديو انطلق معنا على اليوتيوب، تحدي البرجر على عجلة الحظ، وراح نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. ماريا ما كانت موجودة. يلا جاهزين لتحدي البرجر على عجلة الحظ الغامضة؟ جاهزين. متحمسين؟ متحمسين. رح نشوف برجر مين رح تكون أطيب، هل يا ترى برجر عبودة أم برجر حمودة؟ أنا. يلا نبدأ التحدي، مين بده يبلش؟ أنا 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 أنا. العبوا حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. أوه، أصبح عبودة رح يبلش. يلا يا عبودة دور عجلة الحظ. تبديل. أوه، خس خس، بدايتها خس. yes خس خس، وهذا الخس. الحمد لله خس، الحمد لله الحمد لله خس. يلا دور حمودة. 1 2 3. يلا يا ترى شو رح يطلع له لحمودة؟ تتوقعوا يطلع له شيء زين او مو زين؟ اوه، جبنة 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 الجبنة شيء اساسي بالهمبرجر. جبنة بسرعة بسرعة بسرعة. يلا ماريا رح تجيب لك الجبنة، يلا ماريا ال cute. اوه جبنة. ماريا ال cute عم تساعدنا بالتحدي، برافو ماريا، ما شاء الله ما شاء الله شكلها يشهي. يلا دورك يا عبودة، 1 2 3 دور. اوه متحمس. نشوف حظ عبودة. تبديل تبديل. لا ايش شو تبديل؟ بس انت عندك انت رح تخسر هيك. yes يا حظك يا عبودة. هلا دوري. الجبنة اطيب من الخسة. دوري هلا دوري. يلا نشوف حظ حمودة. خلينا يطلع تبديل. يا رب، بس والله مو محرزة يعني، ما في نوتيلا. اوه خيار خيار خيار. انت عم تعمل برجر نباتي؟ ما بعرف، اعطيني خيار. وهذا الخيار. حمودة عم يعمل لنا برجر نباتي، كلها نباتات، خس خيار، مسكين. دورك يا عبودة، بسم الله نشوف حظ عبودة. متحمس. يلا بسرعة عبودة بسرعة بسرعة. عبودة عبودة. اوه تبديل. اعطيني الجبنة الجبنة. رجعت لعند صاحبها الاساسي. يلا نشوف حظك يا حمودة. هلا دور حمودة. يلا 1 2 1 2 3. حظك حظك ايش رح يطلع لك؟ بندورة. حلوة حلوة البندورة مع البرجر. عن جد انا مسكين. يلا ماريا ال cute، يلا يلا جيبي له البندورة. ما شاء الله ماريا ال cute عم تساعدنا بالتحدي. حبة طماطم او بندورة. يا ريت يطلع تبديل. ايش بسموها ببلدكم؟ كتبوا لنا في التعليقات. يلا عبودة كلكم شجعوا عبودة. كنت طيرت البرجر. نوتيلا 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 نوتيلا. لا لا مو تبديل، كاتشب كاتشب كاتشب. هاي كاتشب، هاي شطة حارة. شطة حارة مزبوط كلام ماريا ال cute، هاي شطة حارة مو كاتشب. اوه هلا رح تكون البرجر نار وشرار عند عبودة. صحي ما قلت لكم مين الحكم رح يكون؟ ماريا ال cute. لا لا خلوكم معنا لنهاية التحدي لتعرفوا مين الحكم. طيب okay. يلا حمودة دورك، دور. لحمة يا رب، لحمة لحمة. طبعا اللي بيتابعنا على قناة بشورة هوم بيعرف انه حمودة اسمه ليس، واللي بتابعنا على كربوش TV بيعرف اسمه حمودة. هاي بصل بصل بصل. كويس. wow عم تطلع لك المكونات الأساسية. كويس بصل. ما شاء الله ما شاء الله ماريا ال cute، شريحة بصل ما شاء الله. شوفوا شكل برجر نظامي عند حمودة، أما عند عبودة البرجر عبارة عن نباتات، خس وخيار وشطة. هلا دور دور عبودة. يلا عبودة يلا عبودة دورك. يلا عبودة إن شاء الله يطلع لك هلا شيء زين، لحمة أو جبنة. يلا نوتيلا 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 كاتشب كاتشب. wow شوف كثير قريبة كانت على اللحمة، على تكة لحمة بس كاتشب. يلا كاتشب. ما شاء الله ماريا ال cute عم تساعدنا بالتحدي. كلكم حطوا لها like لماريا ال cute. يلا يلا بس يلا كافي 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 عبودة كافي. 1 2 3. wow حظك يا حمودة. حمودة، ايش رح يطلع لك؟ ايش رح يطلع لك؟ شي زين ولا مو زين؟ بصل. بصل. هاي برجر double بصل. لا لا، هاي هات. لا لا، غش غش، حط مزبوط. هي هي. لا شوي، لا هي كبيرة، ما بدي اياها بعد. يلا لا تزعلوا العبودة، لا تزعلوا. هلا بطلع لحمة، بنحط اللحمة بنحط فوق البصل فبزبط. اي مزبوط. يلا 1 2 3. عبودة عبودة. نوتيلا. اوه لحمة، لحمة واخيرا. اوه عبودة عم يرقص، عم يرقص من الفرحة. لا وحدة لا وحدة. وحدة وحدة، مو double. إذا يطلع لك مرة ثانية تحط وحدة ثانية. دور حمودة، كلكم شجعوا حمودة. 1 2 3. وين؟ حمودة حمودة حمودة. حمود. اوه نوتيلا. نوتيلا. لا مسكين مسكين، بلشت تخرب عندك البرجر يا حرام. هلا بصل ونوتيلا، ايش هذا يا ربي؟ بدنا تبديل. وهون بالكواليس ماريا كنت عم تدوق النوتيلا. كتر، مسكين، كتر. مسكين. لا هي حاج حاج. ماما لازم نكتر. لا لا كافي، انت شو عبالك؟ ما انت اللي رح تدوقها. ياي صار تمك بضحك. وهنا والله دور مين؟ عبودة. تبديل تبديل. يلا يلا يلا. تبديل. بسم الله بسم الله بسم الله، شو رح يطلع؟ اوه اوه مارشميلو. ليش هيك حافظين؟ برجر بالمارشميلو، تخيلوا يا جماعة. لا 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 مارشميلو. اوه تخيلوا تخيلوا برجر بالمارشميلو، كيف رح يكون طعم هالبرجر؟ ما ادري. يلا دورك يا حمودة. يلا 1 2 3. يا ترى رح يطلع لك شي زين ولا مو زين؟ شو رح يطلع يا ابطال؟ شو رح يطلع يا ابطال؟ بصل. بصل. لا شو هذا؟ بصل يا حرام بصل. لا خلص هالمرة ما راح. ترارارارا، بصل بصل. وهي حاج. يلا خبيني النوتيلا. والجولة الأخيرة عبودة، البداية من عندك. 1 2. يلا يلا يلا، حظك يا عبودة، نوتيلا. حظك يا عبودة. يا ترى ايش رح يطلع لك؟ مارشميلو. في غلط بعجلة الحظ. لا ما في غلط بعجلة الحظ. انت عندك البرجر double marshmallow، وعند حمودة البرجر double بصل. بس انا زعلانة على اللي بده يدوق، هون المشكلة. ختامها مسك عند حمودة. شوف حظك بقى، رح يطلع لك شي زين ولا مو زين؟ طماطم. بصل. بصل. في غلط، في غلط بعجلة. لا لا ما في غلط بعجلة الحظ. خلص انت البرجر عندك double double بصل. هاي ما الجولة الأخيرة، خلينا نعمل جولة ثانية أخيرة. لا لا كافي. يلا هاي هاي حطها، ها. لا لا، شيل شو؟ هاي، حط هيك. لا. وهاي شكل البرجر عند حمودة، وهاي شكل البرجر عند عبودة. وطبعا النتيجة النهائية رح تكون عند بابا أحمد. تلا رحبوا معنا ببابا أحمد. بابا هو لحاله عم يزقف لحاله. عم برحب بحالي. طبقت له أنا. يلا بابا أحمد. إيه؟ جاهز تكون الحكم بين حمودة وعبودة؟ أكيد جاهز. بعد شقد؟ 7 سنين. بعد 7 سنين عم نعيد نفس الفيديو بعد 7 سنين، بس مع مين؟ مع ماريا ال cute. أنا متأكد في كتير YouTuber إن كانوا عرب ولا أجانب عادوا صور وعادوا مقاطع، بس ما أتوقع حدا عاد فيديو كامل بعد 7 سنين لسه. نحن عم نعيد، عم نعيد بعد 7 سنين نفس الفيديو سويناه من 7 سنين. يلا بابا أحمد، بسم الله. شوف عندك هون برجر حمودة وهون برجر عبودة. عم وحدة فيها مارشميلو وحدة فيها نوتيلا. لا الله خلص. ما بعرف ليش فتحت عليه؟ لا شوف إذا محتار، إذا محتار أنا برأيي تسألوا ماريا ال cute، هي طيب. مين بتفوز؟ لا بابا لازم تدوق، لازم تدوق. اسكتوا شوي، اسكتوا خلوني اقرر. يلا قرر بابا احمد، خلوا بابا احمد يفكر. انا اتوقع اول شغله خلينا نقول طلع لي جبنه. كويس، فاهم من ايش بساوي هون؟ هون بدوق الجبنة. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه لذيذة. بس هذا مو عادل يا بابا احمد. بجي لهون يا لحمه. كمان مو عادل يا بابا احمد. اوه. كمان لذيذة. طيب والنتيجة النهائية؟ شو بدكم الصراحة يعني؟ ايه بدنا الصراحة. صراحة ايه لا تنادوا فايزين، لا تنادوا خسرانين. او اذا بدكم نسال مريم، مريم مين بتربحي؟ مين بتفوزي ماريا ال cute مين؟ انا ماري عندي نوتيلا اطيب. انا عندي لحمه وعندي خيار وعندي هي اطيب هي. لا تأثروا عليها، لا تأثروا عليها. رجعوا لورا، قربوا شوي طالع قدام. شوفي النوتيلا عندي انا نوتيلا. ماريا هي اطيب، هي اطيب، اثنين بتحبي. اسكت رجعوا لورا، لا تحكي، بدي احكي تخسروا. هي اطيب، هي اطيب ماريا. قال الاثنين، خلص تعادل. تعادل تعادل. خلص تعادل، نتيجة تعادل. تعادل. وإن شاء الله يا حبايبنا الحلوين تكونوا استمتعتوا بهالتحدي الحلو اللطيف، وما تنسوا تحطوا لنا like وتشتركوا بالقناة وتتابعونا على قناتنا الأساسية بشورة هوم وبشورة دبي. وبشورة هوم يا سادة. تجلب السعادة. ومع السلامة. bye.